فبعث بابا خلي تشوف النسوان. يقول لك المدينة ابيحت، ويقول لك 1000 امراة فض بكارتهن. هذا امامكم. يقول ابن تيمية في مجموع الفتاوى: فبعث اليهم جيشا وامره اذا لم يطيعوه بعد 3 ان يدخلها بالسيف ويبيحها 3 ايام، فصار عسكره في المدينة النبوية 3 يقتلون وينهبون ويفترضون الفروج المحرمة. لا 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 شيخنا. فحاصروا مكة. اعطينا اين المصدر؟ اين المصدر؟ لحظة. مجموع الفتاوى ابن تيمية. اي جزء؟ اي جزء؟ هذا هسه طلع لك. اعوذ بالله. اعطينا الصفحة. يعني اسال لحظة، يعني هاي مدينة النبي يا اخي، اعطينا مجال. يعني شيخنا مدينة النبي اللي يسموها طيبة، اباحوها واجروا الدماء ونسوان، هاي عمرها 14، هاي 15، هاي 16، هاي نعم نعم، بتصريح ابن تيمية افتضوا 1000. نعم نعم، افتضوا نساء وقتلوا صحابه. بين ما يطالع المصدر عمار، خليني اجاوبك على تنزيل الانبياء المصدر. يعني ابن تيمية هل قال انه المدينة هم استباحوها ام ان يزيد اباحها لهم؟ هم استباحوها ام ان يزيد اباحها لهم؟ عمار طالع المصدر، عمار طالع المصدر شيخ الاسلام. يجاوب عن السؤال. يزيد لم يستبيح اهل المدينة ليدافع عن اهل المدينة. هل الجيش بنفسه استباح المدينة ام ان يزيد اباح المدينة لجيشه؟ هو بعد يزيد اباح، قال لهم شو تريدون تسووا؟ فعل اباحها لجيشه. سيدنا يتمثل، شوف يقول لك الافلام يعني كذا، يعني سيد ميسر يعني يزيد ذهب الى المدينة. الفتاوى الجزء الثالث صفحة 412 شيخ زين، هذا على الشاشة. اي بس لحظة، بس اخاطب السيد لان السيد يشد المجلد الثالث 412. يعني بس لحظة، خل اخاطب السيد، مو السيد ما يعرف المعنى شنو مالها، غير يريد يستفسر. سيد يعني معنى اباح المدينة، انت شايف يقول لك هاي الافلام هذا لا، يعني ليش؟ لانه هربجي صلوخ كل شيء ما، فيزيد قال لهم سووه هربجي.